مساء الخير. نسمة وألف مبروك لأب ستار أكاديمي 8. الله يبارك فيك. ميرسي. حوالي 4 شهور كنت موجودة مع الأساتذة والطلاب، خبرينا كنت حاسة إنه اللقب حيكون إلك؟ يعني والله انا كل الناس اللي بتسأل السؤال ده انا كنت حاسه بصراحه ان في الفاينلز ان شاء الله، بس لا اللقب كان يعني الموضوع لا مش عارفه ما كانش في دماغي قوي يعني، بس الفاينلز اكيد. الصعوبات أكيد كانت كثيرة خلال 4 أشهر، ضغط كثير كبير، خبرينا كيف كانت الرحلة؟ قد إيه كانت صعبة أو قد إيه كانت حلوة بنفس الوقت؟ يعني لا كان في ستريس غريب، كان في صبر يعني نزله ربنا علينا كلنا بطريقه غريبه. الاغاني والحفظ ومين هيغني ايه ومين هياخد الاغنيه ومين مش هياخدها، والبرايم والايفال لا كان في ستريس غريب يعني، كنا حاسين نفسنا في سمستر امتحانات يعني. بس لا الحمد لله يعني الموضوع عدى بسلام. بس احنا اتبسطنا جدا يعني مع كل الستريس ومع كل يعني نوعا ما كان في ناس بيجي لها اكتئاب يعني عندنا من كتر اللي احنا كنا فيه. بس لا يعني ما حدش فينا هينسى التجربة دي مستحيل. كان في صداقة بتحصل، كان في يعني تجمعات حلوة بتحصل مع كل يعني مع كل المر كان في حلو كتير. امبارح كان الحفل الأخير، لقبل إعلان النتيجة، كيف كانوا الأعصاب؟ شو كنت حاسة؟ شو كنت شايفة بعيون الجمهور اللي كان عم يهتف باسمك داخل المسرح وأكيد عبر الشاشات؟ لا آخر برايم احنا كنا مرعوبين ورا الباب، احنا الثلاثة كنا يعني أكتر برايم حسينا إن في يعني زي أول برايم اللي هو الدخلة الأولى والرهبة الأولى، كان آخر برايم خلاص دي النهاية وعايزين نعمل أحسن حاجة عندنا، فكنا واقفين متوترين جدا كلنا. بس الحمد لله البرايم عدى على خير يعني. بس كنا خايفين أكيد واحنا واقفين الوقفة الأخيرة، أول مرة أنا أقف في وقفة التصويت، لا وقفة مخيفة. هل كان صعب أكثر الموضوع كون كان في يعني ابن بلدك كمان أحمد مشارك بالحفل الأخير، والتصويت يمكن كان رح ينقسم بينك وبينه؟ أحمد من الناس اللي يعني الحمد لله تصويته كان دايما عالي جدا، ومن الناس اللي وأنا واقفة جنبه بصراحة كنت قلقانة يعني. أنا عمري ما شفتش تصويتي قبل كده كان عامل إزاي، كان بالنسبة لي اختبار للموضوع كله، فأنا كنت واقفة قلقانة ومش عارفة إيه اللي هيحصل. بس يعني كنا متفقين خلاص اللقب هيكون مصري وخلاص، ما كناش حاطين في دماغنا بقى ايه اللي هيحصل، مش تفرق. اول ما اعلنت هيلدا نسمة محجوب نجمة ستار اكاديمي 8، خبرينا شو حسيتي، شو كان الشعور؟ جالي بلاك اوت ساعتها، مش فاكره انا لقيت بس ما بصيتش انا ورا، لقيت ماما وبابا بيصرخوا وبصيت لقيت ساره واحمد الاثنين فوقيا، ما يعني جات لي لحظات ما كانش عندي حاجه اقولها يعني. كنت اليوم انت عم تستعدي للعوده بكره لمصر، حوالي الساعه 6 حتوصلي على المطار، واكيد الالاف من الجمهور حيكون ناطرك. قد ايه مستعده تلتقي الجمهور المصري على ارض مصر؟ هموت وارجع، عايزه ارجع جدا اشوف الناس كلها، اشوف كل الناس اللي بقالي كتير ما شفتهاش يعني، كل انسان على كوكب الارض انا عارفاه عايزه اشوفه بجد بكره يعني. لا متحمسه جدا ومبسوطه جدا وعايزه ارجع باسرع ما يمكن بجد. احنا هلا مباشرة عبر روتانا مصرية وبرنامج عزة الشباب من بيروت، فالشباب كثير عم يشوفوك، شو الكلمة توجهين اياها؟ لمين تهدي اللقب؟ لأهلي ده أولا، لبلدي والمصريين كلهم اللي وقفوا جنبنا، احنا الثلاثة المصريين بصراحة بطريقة يعني ترفع الراس فعلا يعني. عايزة اقول لهم ان بشكرهم جدا على كل شخص ساعدني وكل شخص وقف جنبي وحبني واخد من وقته ثانية ان هو يكتب لي حاجة او يبعت لي هدية او يعني، بجد بشكرهم بطريقة غريبة وانا بحبهم جدا، وان احنا فعلا من غيركم ما كناش هنبقى موجودين. وعايزة كل الناس اللي عنده حاجة ما يسيبهاش ويكمل فيها يعني. كلنا كنا داخلين وقلنا يمكن وعندنا حلم كده، وقلنا يمكن الموضوع يبقى كويس والحمد لله ما فيش حد دخل الأكاديمي إلا لما بقى عنده جمهوره اللي بيحبه، وكلنا كنا كويسين جدا. فأي حد عنده موهبة في أي حاجة لازم يكمل فيها وما يسيبهاش يعني، ما يستهونش بالحاجة اللي عنده، عشان يمكن فعلا ربنا يعني حظ يضرب معاه وربنا يوفقه فيها.
اليوم انت مثل للشباب المصري، للشباب المستقبل، لعز الشباب، فكيف رح تكفي المسيرة؟ يعني أنا اكيد مش هقعد، يعني اكيد انا اولا هكمل دراستي في الجامعه، وجنبها لو اي فرصه انا شايفاها كويسه واهلي شايفينها مناسبه، اكيد مش هتردد، يعني مش هاخر ان انا ابقى موجوده على طول، علشان الجمهور اللي بيحبني يفضل يحبني ويفضل موجود معايا. هيدا أول لقاء حصري عبر روتانا مصرية وبرنامج عز الشباب، فبدي إياك أنت على طريقتك الخاصة توجهي كلمة، يمكن بغنية أو يمكن بكلام، لكل الشباب اللي عم بيشوفونا هلا، والمايك عليك. طيب، تحب اغني لكم اغنيه انا كان نفسي اغنيها جدا في اخر برايم، اغنيه ما شربتش من نيلها بتاعت شيرين. طيب. ما شربتش من نيلها، طب جربت تغني لها؟ جربت في عز ما تحزن تمشي في شوارعها وتشكيلها؟ ما مشيتش في ضواحيها، طيب ما كبرتش فيها؟ ولا لك صولة عالرملة كانت عالشط في موانيها؟